معنا توا سليم تحت الاحتجاج من الكشافة التونسية من جهة الصفاقس. عسلامة قائد سليم. عسلامة عبد الخالق، عسلامة السلام. مرحبا بك، مرحبا بك خويا. شكرا بارك الله أو فيك. قائد بالأحرى هكا ولا لا؟ مرحبا بك قائد، هي هذه في اللغة الكشفية خاصة. أهلا وسهلا. شكرا على الدعوة برنامج مشاغل شبابية. شكرا على استضافة إذاعة الشباب. بارك الله فيك. مرحبا بك. قائد سليم، أنت مفوض قسم الكشافة في جهة الصفاقس. الكشافة اللي ما زالت عملت وأقامت نشاط كبير في إقليم الجنوب الغربي، المنطقة الإقليمي للكشافة. كان تعطينا أكثر تفاصيل على الملتقى هذا. بالضبط، تأمل الملتقى الإقليمي لمندوبية الجنوب الغربي لقسم الكشافة من 27 مارس بجهة زوزر. شاركوا فيه 195 مشارك كشاف من ولاية قفصة 4 فرق، من ولاية زوزر 3 فرق، ومن ولاية صفاقس 4 فرق. وشاركت ولاية صفاقس اللي احنا المفوضين تاعنا اللي تابع النشاط هذايا شاركوا فيها 82 مشارك. وكان النشاط هذايا مميز. العديد من الأنشطة اللي كانت موجودة. شنو أهم الأنشطة قائد سليم اللي تمت وشنو المختلف في البرمجة؟ بالضبط، من أهم الأنشطة هذايا كان جانب ترفيهي معرفي وكاين فيه جانب تكويني. بالنسبة للجانب الترفيهي والمعرفي، أهم حاجة كانت استكشاف الخصائص الصحراوية في جهة زوزر اللي كنا نعرفوا الميزات نتاعها، المعالم نتاعها، المراكز الترفيهية اللي فيها. كانت فرصة للكشافين من مختلف جهات صفاقس وقفصة باش يشاركوا في الملتقى هذا ويتعرفوا على زوزر من قريب. كيف كانت فرصة لتصفية الاختصاصات والفنية الكشفيات، وكان ملتقى فرصة جديدة للكشافين للتعرف على عدد من الاختصاصات الجديدة. الاختصاصات بالنسبة إلى الطباعة السيريغرافية، الخط العربي، التزويق، صنع المرافق والمجسمات. هذه يتكفلوا بها مجموعة من القادة المختصين ولتكوين الكشافين في المجال هذا، يتولوا عن طريقها سواء قيام بمشاريع جر بعض المداخيل المالية للفرق نتاعهم، كيف تكون عندها جانب فني تسويقي للأركان الصناعية أو للفرق ومقرات الأفواج ومقرات الفرق نتاعهم. قائد سليم، جهة الصفاقس تعد حوالي 10,000 منخرط، يعني 10,000 كشاف منخرط في جهة الصفاقس، والجهة هذه تستعد لمؤتمرها الجهوي اللي باش يتم خلاله انتخاب قائد جهوي. كان تعطينا تفاصيل على المؤتمر هذا اللي باش يتم في الأيام القادمة. بالضبط كما قلت انت عبد الخالق، جهة الصفاقس تعتبر من اكبر الجهات واكثر ثقة نظرا لعدد المنخرطين فيها. يعني من 40,000 منخرط موجود في الكشافة التونسية. تقريبا تقريبا الربع تاع المنخرطين في الكشافة التونسية. هذا شرف كبير للصفاقس ويحط المسؤولية كبيرة برشا قدام العرس الكشفي اللي ذكرته حاليا، اللي هو المؤتمر 26 لجهة الصفاقس اللي باش يتم ان شاء الله 27 ابريل 2014 نهار الاحد، تحت شعار نحو الصورة اكثر اشراق. ان شاء الله نحاول نكون صورتنا اكثر اشراق واكثر ايناس للجميع. الملتقى هذا المؤتمر باش يكون مؤتمر انتخابي ان شاء الله نقوم فيه اختيار قائد جهه جديد. وانت احد المترشحين قائد سليم يقول لي. بالضبط، نحكي على احد المترشحين. حبيت نتوجه بالشكر وتنويه قياده الجهه الحاليه الموجوده على العمل الكبير اللي قامت به، وخاصه على الانجاز التاريخي اللي قامت به، ويتمثل في بناء دار الكشاف اللي هو مشروع كان صعب التحقيق، لكن بالاراده القويه والعزيمه نتاع قياده الجهه وكافه المتابعين للموضوع هذايا تم تحقيق المشروع هذا وتمكنا بناء دار الكشاف راقيه وممتازه جدا. نعود في الموضوع. نهار 27 العديد من محطات انتظار الجميع، من بينها الانتخابات، انتخاب قائد الجهه. وسبقنا قلت لي انا واحد من المترشحين للمؤتمر هذايا، سبقني ترشحت على ترشحي قبل فتره وكنت اول قائد مترشح في جهه الصفاقس. حاليا موجود معايا قائد اخر قدم ترشحه. طلبت التوفيق لكل من تختاره القيادات. وبالنسبه لي انا الترشح مبني على اساس رغبه وايمان قدرتي الشخصيه وقدره فريق عمل متكامل ان نحقق الافضل بالنسبه للمنظمه نتاعنا وبالنسبه لجهتنا. خاطر ما نخبيش عليك، في الفتره هذه وبعد الثوره، ثوره الشباب، نحبوا جهتنا تكون قادره على قياده الجميع الى بر الامان، قياده الجميع الى مستوى ارقى ومستوى احسن. ما عادش نحبوا قائد جهه مجرد اشرافه على جهه صفاقس كتشريف ليه فقط، كما نقولوها احنا بلغه دارجه قالوها برشا مرات سيما فان دو كارير. ما عادش نحبوا الشيء هذايا. احنا نحبوا قائد مهما كان
نسنوا، بالعكس ما احناش نحكوا عن الفن فقط، لكن قدرته الكبيره على العطاء، قدرته الكبيره على تحمل المسؤوليه. قبل ما نختم معك فقط احنا نعرفوا ان الكشافه التونسيه من اعرق المنظمات، واحنا قبل شوي حكينا على دور المجتمع المدني طبعا اللي هو شريك فاعل في التنميه وغيرها. نحب نحكي شوي اليوم الكشافه التونسيه ومدى استقطابها للشباب. معناها الكشافه التونسيه تو قبل نعرفوا اللي ثم برشا اطفال يمشيوا لها حتى الاولياء، معناها يحبوا يقيدوا اولادهم في الكشافه باعتبار وان تقول لك يعلمهم الانضباط، تعلمهم تحمل المسؤوليه وغيرها. اليوم في وضع الكشافه التونسيه ومدى استقطابها معناها سواء كان للشريحه العمريه معناها من الاطفال والا من الشباب، قاعده الكشافه محافظه على نسبه الاستقطاب معناها من الشباب لليوم والا لا؟ بكل صراحه اي لا بكل صراحه احنا ايجابيين اكثر من اللي تتوقعوا انت. احنا بالعكس توقي حاليا قاعدين في الاستقطاب نتاعنا نوجهوا على النوعيه الحسنه اللي نقدموها في الخدمه نتاعنا الكشفيه احسن ما يمكن. لو كان نرجعوا للهدف نتاعنا في التربيه الكشفيه نلقاو الهدف يتمثل في المساهمه في التنميه الكامله للفتيه والشباب في تحقيق اقصى قدراتهم البدنيه والعقليه والاجتماعيه والروحيه كافراد ومواطنين. ونسيت العاطفيه بعد الهدف. نعم؟ ونسيت الجانب العاطفي في الهدف. اي والعاطفيه كيف عم تخالف يعني قاعد عم تخالف ما حبش نتعدى. العاطفيه مستقلين ذاتيا ومتعاونين ومسؤولين وملتزمين كاعضاء في مجتمعاتهم المحليه والوطنيه. احنا هنا كشفه تونسيه وهنا نجري ان نكون عندنا العدد نتاعنا، لكن ما احناش نجروا على مجرد العدد للتفاعلي، لكن نحكوا على نوعيه، على خدمات رفيعه، على انشطه تشفيه متميزه. وهذا الشيء خلاني احنا علاقتنا كمفوضين كشفه بالسابق مثلا في خلال اعداد الاستراتيجيه الثلاثيه اللي تعدوا منها عامين وهذا العام الثاني الثالث نتاعها. ونفس الشيء هذا من اهم الحوايج اللي ركزت عليها في البرنامج اللي اعديته الانتخابي للمؤتمر الجاي. وكانت اول مره قائد جهه يترشح على حسب المعلومات اللي عندي انه قائد جهه يترشح مع اعداد برنامج حاضر وجاهز توزع الوكيلات بعد شهر كامل من المؤتمر في نقاط العمل نتاعو وقابل النقاش. ساهموا معاه العديد من قيادات التدريب في اعداده ومتفتح على كامل اراء وكافه الانتقادات او النقد. وبطبيعه الحال ان شاء الله نكونوا لينا الرسخ لعمليه تربويه متطوره قادسين على حساب البرنامج. بارك الله فيك، انت منظم وهذا مش غريب عليك. يعني كنت مواكب برشا النشاط تاع قسم الكشافه في جيش الفاقس والانشطه بتاعك متنوعه ومتجدده، لكن ثم ظروف اخرى ربما جدت على الكشافه التونسيه في الفتره الاخيره. ممكن نمسد شويه الصوره بتاعها، كيفاش باش يتم التعامل مع المتغيرات هذه؟ اكيد صار بعض التطورات اللي ممكن نمسد جانب ما بعض الاراء عند المنظمه الكشفيه، لكن عبد الخالق تعرف اكيد انت قانون الكشاف وتعرف حافظ البند الاول يؤمن بالله ويخلص لوطنه. احنا عندنا اخلاص الوطن هو اهم ميزه تميزنا، واجبنا نحو الله واجبنا نحو وطننا. هذوما حاجتين لازمنا نراعيهم، حاجتين لازمنا نحافظوا عليهم. بالنسبه لنا الكشفيه لازمنا نوصلوا لكل المواطنين شنو هي الصوره الكشفيه الصحيحه نتاعنا، شنو هي الاصل الصحه نتاعنا، وشنو هي الحاجات اللي الناس احنا كشافه تونسيه، شنو هي الحاجات اللي ما ترفناش في تونسيه. بالعكس احنا منظمه تربويه، منظمه وطنيه منذ الاستعمار كنا نحاربوا في المستعمر باش نتحكموا على مستقبل بلادنا، والى حد الان احنا موجودين في خدمه البلديه. وان شاء الله طول ما الحركه الكشفيه موجوده في تونس طول ما احنا قادرين ان نخدموا بلادنا من كل مكان وكل موقع. قائد سليم، هل هناك تقييم لاداء المنظمه الكشفيه ومدى وصولها لبلوغ الغايه او هدفها؟ من يعني الغايه منها انها توصل لتكوين مواطن مسؤول. لا اكيد عبد الخالق نجموا نقيموا الشيء هذا على حسب ما نلقاو احنا من سواء القيادات اللي لقيناهم احنا كانوا مروا على جميع المراحل وجميع الاقسام الفنيه للكشافه التونسيه. نشوفوا تو وين وصلوا على مر السنين، نشوفوا القدم نتاعنا، نشوفوا الرواد نتاعنا، نشوفوا القيادات اللي كونتنا، نشوفوا القيادات اللي دربتنا وين وصلوا بالضبط، شنو هو مواقع في المجتمع. نجموا نعرفوا التاثير الايجابي والتاثير الكبير برشا اللي قدمته الكشافه التونسيه للمواطنين هذوما. رانا ما خدمناش كشافه، رانا كنا ابناء، رانا كنا مواطنين صغار دخلنا المدرسه هذه وتكوننا وتربينا والحمد لله تخرجنا. ان شاء الله نكونوا نخدموا في بلادنا ونطوروا فيها. هذا التقييم اللي ممكن نقوله انا كرأي شخصي على وصول الكشافه. ممكن العباد اللي خارج الصفوف الكشفيه تنجم هي تعطي راي وتعطي هي تقييم احسن شويه من اللي نجم نقدمه انا. اذا قائد سليم، شكرا مفوض الكشافه في صفاقس، شكرا على تدخلك معنا.